Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne يوتيوب. اليوم اعزائي التلاميذ راح نكمل مع سلسله دروس السنه الرابعه متوسط. هذه المره راح نكون مع الصفحه 22 والصفحه 23. راح نقرا لكم النص اعزائي التلاميذ. قبل بدايه النص بغيت نقول لكم فقط اذا راكم جدد في القناه ما تنساش تابوني تاكتيفي لا كلوش بوغ ريسيفوار توت مي فيديو. اما اذا راكم من متابعين القناه فعلى بالكم بالطريقه راح نقرا باللغه العربيه واللغه الفرنسيه. تيكزيرت. La cité antique de Texirte est réputée pour être une ville touristique par excellence. يعني المدينة القديمة لتكزيرت هي معروفة pour être une ville touristique على أنها مدينة سياحية par excellence يعني بامتياز. D'abord أولا ces gens sont sympathiques ناسها طيبون. Ces lieux de restauration يعني مطاعمها attrayante جذابة et ces hôtels وفنادقها accueillantes بمعنى ترحيبية. Ensuite بعدها ces paysages يعني مناظرها الخضراء verdurante ces énormes masses de rocheuses يعني وكذلك الكتل الصخرية الرائعة المتتالية continuellement كغسي تحتضنها par les vagues insonnantes يعني الأمواج اللامتناهية de la grande bleue يعني تاع المحيط الأزرق. Son petit port de pêche يعني ميناؤها الصغير للصيد والمرسى de plaisant ne laisse pas le visiteur indifférent يعني ما يخلوش السائح اللي يجي تما يعني يحس بالملل. De plus كذلك c'est paisible ruine romaine يعني آثارها أو أطلال الرومانية ne plongeant تأخذنا dans un passé lointain إلى الماضي البعيد. Enfin في النهاية le soir يعني في الليل أو المساء le coucher de soleil يعني غروب الشمس sur le plateforme surplombe يعني تكون مطلة على le port على الميناء et réellement splendide وهي حقيقة رائعة. tous ces atouts يعني كل هذه النقاط المميزة font تجعل la cité تيكزيرت تجعل مدينة تيكزيرت un lieu inoubliable على أنه مكان لا ينسى. هذا فيما يخص النص. راح نمر الآن مباشرة إلى Alors, question ou activité numéro 1 واش قالوا لنا je lis le texte puis je réponds aux questions suivantes. راح نقرا النص وراح نجاوب على الأسئلة الآتية. Qu'est-ce que fait la répétition de la ville de Texirte يعني واش هو الشيء اللي مخلينا نعرفوا أو نتعرفوا أو خلي مدينة تيكزيرت معروفة؟ إذا الإجابة راح تكون كالآتي. Texirte قلنا Texirte est réputée pour être une ville touristique par excellence على أنها مدينة سياحية بامتياز. Deuxième question, quel est l'adjectif ou quel adjectif qualificatif sont employés pour décrire ce lieu touristique؟ يعني واش هي الصفات اللي استخدمها الكاتب باش يوصف لنا هذا المكان السياحي؟ إذا الصفات كالآتي أكيد راح نسيبوهم في النص نتاعنا. قلنا كاين توريستيك، سامباتيك، attrayante، accueillante، verdurante، rocheuse، insonnante، petit، grande، indifférent, paisible, romain, lointain, splendide et inoubliable. Question numéro 3, je complète le tableau suivant. راح نكمل هذا التابلو. دونك راح نقولوا واش هو لو تام. اذا لو تام هو لو توريزم ا تيكزيرت السياحه في تيكزيرت او نجموا فقط نقولوا تيكزيرت. لا تيز واش هي؟ نقولوا بلي تيكزيرت هي اون فيل توريستيك. لانتروداكسيون راح تبدا اكيد من لا سيتي انتيك حتى كلمه اكسيلونس راح نقراها لكم. لا سيتي انتيك دو تيكزيرت اي ريبوتي بور اتر اون فيل توريستيك بار اكسيلونس. اما فيما يخص لا كونكلوزيون في الخاتمه هي Toutes ces atouts font de la cité Texirte un lieu inoubliable. إذا أعزائي التلاميذ أكيد راح نخلي لكم الإجابات مكتوبة بعد قليل. Alors, فيما يخص l'activité 2 قالوا لنا je remets dans l'ordre ce texte argumentatif puis je le complète avec une introduction et une conclusion. Alors في هذا النص راه مشوش هو عبارة عن نص حجاجي راه يدلنا على موضوع معين حنا غادي ننظموه. اذا فيما يخص النص الحجاجي خاصه لو ديفلوبمون العرض هنا راه مشوش وقال لنا رتبوه. كيفاش نرتبوه اعزائي التلاميذ؟ دائما راح يكونوا كلمات مفتاحيه تخلينا نرتبوا النص نتاعنا مثل دابور ensuite enfin. اذا دائما دابور هي اللي تجي الاولى ensuite هي تجي الثانيه وانفا هي اللي تجي الثالثه. اكيد راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه بعد قليل في الطابلو لكن راح نقراها لكم. دابور سي فواياج يعني هذا اولا هذه السفريات ايتي تري انريشيسون كانت ثريه جدا او غنيه جدا. الفافوريز تفضل On y fait les découvertes, اكتشاف des nouveaux paysages, أماكن جديدة, les rencontres avec les gens du pays والتعرف على ناس هذه المنطقة. Ensuite, ils permettent تمكننا أو تمكن السياح de faire connaissance من إقامة تعارف avec des traditions et cultures très différentes de leur يعني التعرف على ثقافة وحضارات مختلفة على حضارتهم. Enfin في النهاية chaque visite
كل زيارة effectuée sur cette terre inconnue، كل زيارة نقوم بها في هذه المنطقة أو في هذه الأرض الغير معروفة constitue un souvenir inoubliable، تجعل عندنا سوفونير انوبليابل بمعنى ذكريات لا تنسى. هذا فيما يخص لاكتيفيتي. كذلك قالوا لنا لازم نديروا لها اون انتروداكسيون ولازم نديروا لها كونكلوزيون، يعني بعد قليل راح نخلي لكم المكتوبه يعني لا كونكلوزيون والانتروداكسيون موجوده في الطابلو. راح نقرا لكم الانتروداكسيون اللي راح نستخدموها. الوغ في الانتروداكسيون راح نستخدموها، راح نقولوا بما انه رانا نهضروا على السفر، اذا واش نقولوا لي فواياج انريشيس، عفوا نقولوا لي فواياج انريشيس نو كونيسانس سور لا تراديسيون، بيان سور لي تراديسيون اي لي كولتور دي جون. او كذلك هنالك مقدمه اخرى ممكن انكم تستفادوا منها، وهي لي فواياج ont de nombreux bienfaits، للسفر العديد من الفوائد. هذه فيما يخص الانتروداكسيون. اما فيما يخص لا كونكلوزيون نجم نقولوا pour toutes ces raisons، من اجل كل هذه الاسباب il est avantageux de voyager، انه مفيد السفر. اذا هذه فيما يخص لاكتيفيتي 2. راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه في الطابلو. Alors, l'activité 3, واش قالوا لنا في l'activité 3 دونك قالوا لنا propose une thèse pour chacune des phrases suivantes. راح نعطي une thèse لكل جملة من الجمل الآتية. Dans les montagnes de Kabylie la nature nous rappelle la Suisse، يعني في جبال القبائل الطبيعة هنالك تذكرنا بسويسرا. إذا هنا رايحين نقولوا واش هي هاد لا thèse. إذا انتبهوا معايا، لا thèse اللي هي point de vue. واش قلنا؟ نقولوا لا كابيلي مثلا، لا كابيلي est une région montagneuse riche en paysages magnifiques. اكيد راح نخلي لكم الاجابات مكتوبه. الجمله الثانيه واش تقول؟ لو تاسيلي اي في دو بيزاج لونيير، يعني التاسيلي يحتوي على مناظر مثل القمر. اذا هنا واش راح نقولوا في لا تيز؟ لو تاسيلي كي سو تروف دون نوتر بيي ا اون فالور يونيفرسال اي اكسبسيونال، يعني التاسيلي الموجود في بلدنا يحتوي على قيمه او ذو قيمه عالميه واستثنائيه. الجملة الثالثة واش تقول؟ au bord de la Méditerranée، يعني على شاطئ البحر الأبيض المتوسط. le climat يعني المناخ et aussi دو que كاليفورنيا، يعني المناخ رائع مثل كاليفورنيا. إذا هنا لا تيز راح تكون كالآتي: chaque année je passe de merveilleuses vacances au bord de la Méditerranée. هذا فيما يخص l'activité numéro 3. راح نخلي لكم أكيد الإجابات مكتوبة في الطابلو بعد قليل. الان اعزائي التلاميذ وصلنا لجو ريديج، يعني انت هنايا راح تلخص روحك. الوغ راح نقرا لكم النص واش يقول: en mettant de l'ordre dans les affaires de ton grand-père، يعني كنت انت مثلا في غرفه معينه لجدك كنت تلملو في الادوات نتاعه. هو وجدك هو عباره عن ancien propriétaire، يعني هو مالك لي اجونس دو فواياج، لي وكاله سياحيه. قال لك tu as trouvé، وجدت une vieille brochure، يعني كتيب قديم consacré يتحدث على ماذا؟ على لا بوتي دو جيجل، على جمال جيجل. en voulant la présenter à tes camarades، كنت تريد أن تقدم هذا الكتيب إلى أصدقائك. tu as constaté، لكن لاحظت أن للأسف malheureusement للأسف le début et la fin، يعني البداية والنهاية étaient illisibles، كانت غير مرئية. اتوا دو لي ريديجي، يعني الان انت راح تريديجي، راح تكتب لنا هذه المقدمه وتكتب هذه الخاتمه. tu présenteras le texte complet، وسوف تقدم النص كامل à tes camarades لاصدقائك par le biais du site web، يعني في الموقع الإلكتروني لمدرستك. دون لو بوت، يعني الهدف منه دو ميتر اون فالور، باش تعطي قيمة استثنائية وسياحية للجزائر. إذا هنا كما راكم تلاحظوا الانتروداكسيون ماهيش عندنا ولا كونكلوزيون ماهيش عندنا، لكن العرض راه عندنا ورايحين نقراه لكم. ديفلوبمون قالوا لنا لا بوتي دو بيزاج دو جيجل، يعني جمال المناظر تاع جيجل. سي تو دابور اولا سا كورنيش، يعني حافه الرصيف نتاعها، اي سي بلاج وشواطئها. انسويت بعدها فيان لاغيير بيي، يعني الاماكن او المدن النائيه نتاعها ورافقتها. كي ديبوردون، التي تحتوي على اون بوتي ناتوريل، على جمال طبيعي. اونفان في النهايه لي زوتور دو بني احمد، يعني العلو تاع بني احمد ا اون ديزان دو كيلومتر، يعني هو يبعد على المدينة أو يبعد على جنوب المدينة ب10 كيلومترات. سوبر بلان، يعني تطل على لي زو توركواز، على المياه الفيروزيه دو لا ميديتيراني، على المياه البحر الابيض، المياه الفيروزيه للبحر الابيض المتوسط. هذا فيما يخص العرض. انتم لكم انكم تقولوا لنا واش هي الانتروداكسيون واش هي لا كونكلوزيون. هنا باش يساعدوكم عطاو لنا بعض الاسماء والافعال والصفات اللي راح نستخدموهم. وهنا قالوا لنا في الانتروداكسيون واش راح ندير؟ راح نقولوا جي انونسي لو تام، راح نقولوا واش هو لو تام وراح نشكلوا لا تيز نتاعنا. اما في لا كونكلوزيون راح نقولوا
راح ناكدوا على لا تيز نتاعنا، لا ريافيرمي لا تيز. اما بور سولا واش راح نستخدم في الملخص المقدمه والخاتمه؟ راح نستخدم بعض الصفات les adjectifs, les propositions subordonnées relatives, le présent et l'imparfait de l'indicatif. اذا اكيد انا راني وجدت لكم l'introduction et la conclusion. واش راح نقول في l'introduction؟ Gigel, qui est situé au bord de la mer de Méditerranée, se trouve au nord de l'Algérie. Cette ville côtière est une ville merveilleuse. إذا جيجل التي تقع في شمال أو في شاطئ البحر الأبيض المتوسط تقع في شمال الجزائر، هي مدينة ساحلية ورائعة. أما فيما يخص لا كونكليزيون واش اختاريت لكم؟ ألوغ نقولوا أنسوم جيجل، أنسوم يعني في الختام أو باختصار، جيجل إت ان كوان، هو مكان دو غيف، هو مكان يحلم به السائح. إذا إت ان كوان دو غيف بور لو فيزيتور. إذا أكيد راح نخلي لكم الإجابات مكتوبة في الطابلو في آخر الفيديو. إلى هنا أعزائي التلاميذ جينا لنهاية الفيديو. جيسبر كو هاد لا فيديو تلقاكم بخير ولا خير. نتمنى النجاح لجميع الممتحنين. ما تنساوش رانا قريب الفروض، وراح ان شاء الله نحط لكم في القناه تاعي الفروض الخاصه بالسنه الرابعه متوسط. اذا راكم جدد في هذه القناه ما تنساوش تابونيت، اكتيفي لا كلوش بوغ ريسيفوار توت مي فيديو. ما تنساوش كذلك تبارطاجيو هاد لي فيديو مع الزملاء نتاعكم اذا ما عندهمش علم بهاد القناه، باش هكذا الفائده تاعهم على الجميع. اما اذا لديكم اي اشكاليات او كلمات غير مفهومه او اسئله بغيتوا تطرحوهم عليا، ما تنساوش تكتبوهم في لي كومونتير وراح نقرا لي كومونتير نتاعكم. ميرسي بوكو على الدعم نتاعكم، و تشاو تشاو على بروشين.